Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen وصحة فطوركم. اليوم جيتكم بune nouvelle recette super délicieuse و super mignonne تاع لي كيش بالسلق. دي ميني كيش يجو بزاف هايلين. كنت ديجا درت لكم دي كيش اوتون، راح نخدم بلا ميم بات، بصح ندير لكم لا فارس تاع السلق ويجو بزاف بنان. والمقادير اللي نسحقوهم هاد لاباط اني ديجا خدمتها لكم سي لا ميم. نخلي لكم الرابط الفوق في لو بتي اي باش تروحوا تشوفوني كيفاش خدمتها. بزاف سهله للتحضير. انا دي فوا نخدم كونتيتي ويبقى لي دوكو نديرها دون اون بواط هرميتيك ونكونجيليها ما يصرالها والو ونجبدها كي نسحق. وهنايا عندي ربطه تاع السلق تاني كنت كونجيليت الورق تاعو. انا داك النهار شريته وما استعملتهش ديريكت، دوكو غسلته ونشفته بيان كوم يلفو ودرت الورق تاعه سالمون قلعت القرونه وكونجيليتهم دون ان ساك ازيب. وانتوما تقدروا تخدموا بهذاك السلق فخي اللي تشروه يا اوكان سوس. راح نسحقوا تاني 50 غرام تاع فرماج غابي وحبه بصله، مغرفه صغيره تاع فلفل الكحل ومغرفه صغيره تاع ملح. وبور فينير 20 مليلتر نتاع لا كريم فريش لي لا ليست دي انغريديون كومبليت تلقاوها مكتوبه لتحت في لا بار دانفو في صندوق الوصف، روحوا شوفوه. بور كومونسي راح نبداو نقشروا في البصله تاعنا، وانا راح نديرها في لو اجوار باش نرحيها بيان كوم يلفو. سينو نتوما الا ما عندكمش تقدروا سوا ديروها في لو بلندر ولا رابوها. يفو تكون مسكرفجه مليح. ديروا 2 مغارف كبار تاع الزيت دون ان ووك ولا مقله بروفوند وزيدوا فوقو هذاك البصل وحطوها فوق النار موين. فاتلا ريفينير شويه حتى هذاك البصل تحسوه بدا يطيب لكم. وانتر طون انا راح نجبد هذوك لي فاي نتاع السلق نتاعي اللي كنت ديجا كونجيليتهم وراح نمقصهم ديريكتومون بالمقص باسكو كي كونجيليتهم نخليتهم دي فاي كومبليت. من نتوما الا راكم تخدموا بالسلق فخي غسلوه هيتو. راني ديجا وريت لكم الطريقه اون استيس سوبر كيفاش تعصروه، نخلي لكم الرابط الفوق. وقطعوه افيك ان كوتو ولا سيزو وحطوه مع البصل تاعكم فوق نار متوسطه وقعدوا تحركوا افيك اون كويير اون بوا باش ما يلصق لكمش تاني. الفو تخلوهم حتى ينشف لكم كاع هذا الخليط. كيما على بالكم السلق يطلق الماء والبصل تاني، دوكو لازم تنشفوه ماكسيموم. وانتر طون راه يطيب اوسي، راح ياخذ لكم واحد 15 دقيقه. وانتر طون جيبوا هذاك لو سال و لو بوافر تاعكم، هذا ما نديرو فيه غير شويه حبه كحله ولا فلفل كحل مع شويه ملح، ما تكتروش باسكو كاباب يجيكم ترو سالي دوكو سي با بون. مغرفه صغيره نتاع القهوه تكفيكم، ما تعمروهاش بزاف. اون كويير غاس يفو فوز ابيتوي تاع ما ديروش بزاف الملح باسكو سي با بون بور لا سونتي. وكيما شفتوني تحركت مليح وراح نخليهم ينشفوا لنا غايه. اونتر طون لي كيش تاعي كيما قلت لكم راهم ديجا واجدين لاباط، درتهم في هذوك لي بتي غامكا اون سيليكون باسكو يساعدوني في لو ديمولاج يجوني ساهلين. وهنايا السلق تاعي بعد ما نشف زدت له شويه لا كريم فريش ليكيد تعطيه واحد البنه روعه. شوفوا كاع اللي ما يبغيش السلق غادي يعجبه هاد لا فارس بلي كيش فريمون. جو بونس كو كاع تعجبهم ميم اللي ما يبغوش السلق وياكلوها. نعاود نفكركم كو الرابط نتاع لاباط تاع لي كيش كيفاش نديرها نخليه لكم الفوق. راني ديجا دايرت لكم 2 ريسيت، درت لكم ريسيت تاع كيش بالسلق جوستومون وكيش كبير الا ما تحبوش ديروا دي ميني كيش، ودرت لكم تاني كيش اوتون سي لا ميم بات. الوغ كيما شفتوني درت مغرفه صغيره تاع لا فارس تاع السلق في لي كيش تاعي بعد ما تقبتهم بالفرشيطه سي تري امبورطون باش يطيبوا لكم غايه. ومن الفوق درت شويه فرماج غابي وندخلهم يطيبوا او فور على 200 درجه. لو فور نشعله من الفوق ومن التحت لمده 15 دقيقه.
سينو شعلوا الفوغ من التحت دابور كي تشوفوهم بداو يطيبوا واحد 7 دقائق زيدوا شعلوا لهم من الفوق باش يتحمروا. اي فوالا رانا لحقنا لا فين لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم لا ريسيت اي كو راح تسيوها سورتو، وإلا سيتوها ما تنسوش تجو تقولوا لي الراي تاعكم لتحت في لي كومونتير. خلوا لي ان بتي لايك وبارطاجي لا ريسيت لكاع الناس اللي تعرفوهم. صحه سحوركم ونتلاقاو دون زين اوتر ريسيت.